اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره اخرى. هنا بنكمل اسئله الاملي. فالحاله دي 6 month old previously healthy girl is brought to your office because she has not been eating well today. طفلة صغيرة 6 أشهر جت للأوفيس عندك أو عند حضرتك، ما بتاكلش she has not been eating well today. The mother reports that the baby is interested in taking the bottle but stops feeding within 1 minute and seems to have trouble breathing. She is irritable but consolable in her mother's arms. يعني هي مشدوده irritable كده، لكن بتهدى مع مامتها. She is pale، كلمه مهمه قوي هنا، afebrile and has a respiratory rate of 70 breaths per minute، يعتبر عالي جدا. Her heart rate is too fast to count. يعني هنا داخله في حاله لما نشوف بالور ومعاه ريسبيراتوري ريت عالي ومعاه الهارت ريت كمان عالي بالمنظر ده احتمال سيفير انيميا حاصله. She has palpable pulses in all extremities، يعني تمام البulses موجودة، and her perfusion is fair with a capillary refill time of 2 to 3 seconds. نعمل الكابيلاري refill time وشفنا الكابيلاري perfusion كان معقول. Of the following, the most likely additional finding expected in this child is، يعني هو حاطط مجموعة اختيارات للممتحن وبيقول الموست likely، حاطط احتمال الاقي معاها crackles over the lungs ولا conjunctivitis ولا هيباتوميجالي ولا نيوكل ريجيديتي ولا راش اون ذا اكستريميتيز. هو الحقيقه هنا الكيس وصف فيها كام كلمه كده، ان في بالور ومعاه ريسبيراتوري ريت عالي وهارت ريت عالي قوي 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 وديفيكالتي في الستوبس فيدنج within 1 minute، مش قادره تكمل، والطفل irritable. ده تيبيكال مع البالور العالي قوي ده تيبيكال حاله هيموليتيك كرايسيس. وفي الحاله دي اتس لايكلي اني الاقي هيباتوميجالي. لو ما كانش قال بالور كان اللي ممكن الستوري هو ما جابش سيره في نيوكل ريجيديتي مثلا، ما جابش سيره اي حاجه في الشيست اكزامينيشن ابنورمال، ولكن لو في حاجه مثلا نيومونيا او كده كراكلز، ايه اللي هيعمل البالور الرهيب ده؟ فالبالور الجامد قوي الملحوظ بالمنظر ده مع ريسبيراتوري ريت عالي وتاكيكارديا جامده قوي والكابيلاري ريفير بريشر اوكي. يعني دي مش حاله داخله مثلا في يعني شوك او كده، لا دي حاله غالبا انيميا اللي بتعمل البالور والاعراض دي مع بعض. فهي الكيس غالبا هيموليتيك كرايسيس زي ما احنا شايفين ومعاها هيباتوميجالي. الحالة اللي بعد كده 16-year-old girl has been referred on to you by her gynecologist. She has been complaining of amenorrhea for 5 months. يعني الجينيكولوجيست محولها لك بسبب amenorrhea. نبدأ نفكر انه لقى الجينيكولوجيكال فاكتورز مش موجودة، مفيش حاجة في اليوتيراس، مفيش حاجة كذا. كجينيكولوجي she was okay although no gynecological abnormality has been found. يعني هي امينوريا. عاوز نكمل بس في السؤال although بالرغم من ان مفيش اي حاله gynecological abnormality لقاها. She feels well and is very active but her weight has decreased من 61 ل 43 كيلوغرام in the last 6 months. يعني هي well واكتف لكن الويت بيقل بدرجه من 61 ل 43 كيلو في خلال 6 اشهر. ده يعتبر معدل عالي قوي في اللوس اوف ويت. هر هايت از 168 سم، يعني تعتبر اندر ويت جامد جدا. On examination her blood pressure is 90 على 60، يعتبر واطي. heart rate 64 beats per minute. bradycardia. What is the most likely diagnosis؟ هو شوفوا هنا هذه الكيس لما تيجي حالة بأمينوريا وفي اندر ويت بالمنظر ده، واضح ان هي رافضه الاكل، او يعني هو كان لو جاب دي كانت خلاص كملت ان هي بتدخل في لوس اوف ويت جامد جدا من 61 ل 43 كيلو. البراديكارديا تمشي مع لو ميتابوليزم، البني ادم متعرض لنقص في الاكل جامد جدا فيحاول يقلل الميتابوليك ريت والحرق، يقلل الميتابوليزم يحصل براديكارديا.
كل دي تيبيكال اعراض ايه؟ انوركسيا ايه؟ نيرفوزا. اشهر حاجه هنا تعمل امينوريا عشان بتقلل الجونادوتروفين ريليسنج هرمون ريليس مع النيوتريشنال ديفيشنسي الجامده قوي. يبدا البودي ايه؟ ما يهتمش بانه يعمل جونادوتروفينز، يهتم بالهيز اون تيشوز وميتابوليزم، فتقل الجونادوتروفينز في الاول، بعد شويه يقل التي اس اتش، تلاقي الثايروكسين وطي وعامل لها مور براديكارديا، كمحاوله انه يقلل حرق حتى ايه الغذاء اللي هو اوريدي قليل، فيحاول ايه يخزنه، يحاول يقلل الميتابوليك ريت بتاعه. فكل دي اعراض مع بعض، حاله امينوريا ومعاها لوس اوف ويت بالمنظر ده السريع ده وبراديكارديا، ده تيبيكال ايه؟ حاله انوركسيا ايه؟ نيرفوزا. ومعروف الانوركسيا نيرفوزا بيبقى lack of desire to eat، وعندها deformed ايه؟ image لهربودي. هي فاهمه انها تخينه لكن وهي مش تخينه، وتدخل في excessive habits عشان تقلل الويت بتاعها بطريقه سيريس قوي، تدخل في اندر ويت. اندر ويت ده يدخلها في نيوتريشنال ديفيشنسي ومشاكل، وكثير منهم بيموتوا من كاردياك اريثميا من السيفير نيوتريشنال ديفيشنسي، بتعمل ايه؟ ابنورمال زي الهايبوكاليميا، الهايبومagنيزيميا الى اخره. كل دي ممكن تعمل ايه؟ كاردياك ايه؟ اريثمياز. ومن اهم اسباب الوفاه عندهم مورتاليتي ريت تعتبر عاليه بالنسبه حتى للسايكاتريك ابنورماليتيز، دي تعتبر عاليه، ومعظمها بسبب كاردياك اريثمياز، فنتريكولار تاكيكارديا الى اخره، نتيجه النيوتريشنال ديفيشنسي العنيفه جدا اللي حاصله. هنا حالة 33-year-old lady develops a thunderclap headache and collapses. A CT scan shows that she has developed a subarachnoid hemorrhage. يعني من الآخر حالة subarachnoid hemorrhage الCT scan إيه جابها. She currently has no evidence of raised intracranial pressure. Which of the following drugs should be administered? أنا بحب الحقيقة في أسئلة امتحان الإملي برغم تعليقي ساعات على اللانجوج شويه، بتبقى بعض الاسئله مش كلها بتبقى يعني غريبه شويه، مش واضحه احيانا، ولكن ان جنرال بصراحه اسئله على الجون زي ما بيقولوا. يعني هنا بيركز ويكررها لان مهمه جدا. انا حاله سب اراكنويد هيموريج اديها ايه من دول؟ فده لازم البني ادم يبقى جاهز وريدي بالرد ايه؟ النيموديبين اللي هو الكالسيوم شانل بلوكر كفازو دايليتور، لان في السب اراكنويد هيموريج ايه اللي بيحصل؟ ريفلكس فازو سبازم جامد جدا في البرين بلاد فيسلز، ده بيعمل برين اسكيميا ويعمل دامج في الخلايا كلها، واحنا عارفين ده irreversible. فالنيموديبين اللي هو يعني ايه نقدر نقول اخو او ابن عم النيفيديبين اللي هو كالسيوم شانل انتاجونست النيموديبين، ده بيمنع السيريبرال فازو كونستريكشن، فيمنع فيرذر برين دامج ويدي فرصه لبيتر اوكسجينيشن للبرين سيلز بحيث ما يحصلش فيها دامج. It is so vital to know that ان النيموديبين النهارده الكالسيوم شانل انتاجونست كفازو دايليتور از امبورتنت جدا في اول ما تشخص سب اراكنويد هيموريج انك تديه العلاج. دي بتفكرني بايه؟ عارفين حالات التمبورال ارترايتس انك تدي كورتيزون على طول. في حاجات في الهيدك اهو دي برضو ايه هيدك، بس ندي ايه؟ نيموديبين سب اراكنويد هيموريج عشان نمنع الفاز كونستريكشن. جميل قوي لما الواحد يبقى فاهم هو بيعمل ايه وليه. وهنا زي ما انا يمكن شرحنا قبل كده السب اراكنويد هيموريج بيبقى فيه فازو سبازم جامد جدا، ده كومبليكيشن مرعبه leading to cerebral ischemia وديسابيليتي وديث افتر السب اراكنويد ايه هيموريج. وده شكل السب اراكنويد هيموريج اهو الوايت اريا دي في السب اراكنويد سبيس، ده البلد. النيموديبين الحقيقه من افضل ما يمكن بيمنع السيريبرال فازو سبازم اللي حاصل اللي ممكن يعمل ديفيوز ايه؟ برين دامج. كان لسه حاله والله شايفها كيس، يعني زوجة احد الاصدقاء جاي لها حاجه بالملي حاجه كده، والتاخير في اعطاء دواء زي النيموديبين ممكن يكون حصل لها فعلا ديفيوز برين دامج. هنا السؤال ده 27-year-old man presents to the emergency department complaining of severe nasal pain and a blocked nose. On examination, he has a bluish discolored swelling over the bridge of the nose. يعني واضح انه هو ايه جه في الامرجنسي في نيزل بين جامد قوي وبلوكد نوز وبلوش discolored swelling على البريدج بتاع النوز.
His friend tells you that he was assaulted 4 days ago. اتضرب وفي خناقة كبيرة من 4 أيام. What is the most likely cause of the symptoms؟ هو هنا ده الشكل اللي بيوصفوه، اللي هو حاجة بيسموها سيبتال هيماتوما كده اهوت، بتيجي في مع الخناقات والتروما للنوز وكده، تلاقي بلوش. هي المفروض احنا رسمينها حمراء بس هي بتبقى بلوش في الكلر في الرياليتي. سيبتال هيماتوما هنا اهوت بتبقى بلوش في الكلر عشان الفينس سيركيليشن في المنطقه دي بتبقى باين الفينز مديها البلوش كلاريشن هنا اهوت. ودي تيبيكال بتسمى سيبتال هيماتوما اللي بتحصل بالوصف ده بلوش discolored swelling over the bridge of the nose بعد تروما في خناقه او كده. والعيان بيجي له سيفير نيزل بين وبلوكد نوز منها. ودي فتشخيص هنا الحاله كانت مش فراكشر اوربت ومش فراكشر في الكريبريفورم بليت اوف اثمويد ولا انترانيزال فورين بودي. ده تيبيكال سيبتال هيماتوما اللي بتيجي بلوش discolored swelling over the bridge of the nose مع نيزل بلوك وبين. ده الحقيقه من الامور اللي هي بنعرفها في الامرجنسي ضروره بعد اي خناقه وكده وضربات في النوز يحصل سيبتال هيماتوما، تدي بين وobstruction وسويلنج في الاكزامينيشن. 32 years old man is stabbed in the left side of the chest. في stab حصلته في left side of the chest. Chest X-ray shows huge opacity without a left lung field. يعني اللنج مش باينه وفي opacity. طب مكان ستابنج واوباسيتي واللنج مش باينه هتكون ايه غير هيموثوركس؟ يعني حاجه بالعقل يعني بيني وبينكم، يعني هتكون ايه غير هيموثوركس وفاعص اللنج في كومبليت لنج كولابسه مش باينه اللنج. ودي حاله هنا كانت حاله هيموثوركس توتال وايت اوباسيتي نوت اللنج حتى مش باينه من كولابس ده. والدليل على ان اللنج كولابسد التراكيه، شايفين اهو السواد ده، شايفين التراكيه دي اهي، هي دي الحته السوداء دي، شايفين رايحه ناحيه اللنج اللي كولابسد، ما هي بتروح ناحيه الكولابسد لنج تتزق بالثانيه. فادي التراكيه اهو الجزء البياض اهو في الحته السوداء دي هي التراكيه. واضح ان في لنج كولابس هنا التراكيه رايحه ناحيته ده، وكل الاوباست دي الهيموثوركس. ودي تيبيكال زي الحاله اللي وصفنا في هذه الكيس بعد ستاب ووند حصل توتال اوباسيتي اللنج فيلد مش باين. ودي حاله هيموثوركس عنيفه، وجبنا مثل ليها حقيقي شبهها بس في الرايت سايد، والتراكيه شيفتد كمان ناحيته نتيجه الاندرلاينج لانج كولابس اللي حاصل. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.